السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم. هذه هي لا troisième فيديو من لارافيل فواياجي. دونك الا ما كنتوش شفتوا لا بروميير الا دوزيام فيديو ترجعوا تشوفوهم في البلاي ليست ديال لارافيل فواياجي، وعاد شوفوا هاد لا troisième فيديو. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نخدموا على لا بارتي اندكس ولا لا باج اندكس، وان شاء الله علاش لا نشوفوا حتى البلوغ. لا باج اندكس قلنا غادي يكون فيها سلايدرز ويكون فيها 3 ولا 6 ديال لي ديرنيي بوست سو فون دي كارد. قبل ما نبداو، الا كنتي اول مره تشوف لي فيديو ديالنا تابونا في لاشين باش يوصلك ان شاء الله الجديد، ودعمونا بلايك. بسم الله على بركه الله. الوغ باش نتحكموا في هذا لو سيت ديالنا غيخصني ان كونترولور. لو كونترولور غادي نسميه هنا سايت كونترولور دوت بي اتش بي، اي او ميم طون لي زانفورماسيون او لي دوني اللي غنبداو بهم هما لي دوني ديال بوست. اوكي، اجي نشوفوا بوست اشنو فيها بليزيور انفورماسيون، منهم البادي والتايتل اكسيتيرا، ليماج سلوك ديال البوست. اللي حنا بغينا نافيشيو في لا بارتي اندكس ديال هاد لو سيت هما سو سون دي بوست، بلو بريسيزامون لي 6 ديرني بوست عندي في لو سيت ديالي. اكطويلمون بار ديفو ملي تنانستاليو ان لارافيل فواياجي تيكونوا عندي 4 ديال لي بوست بار ديفو. اوكي، يكون فيهم هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا. الوغ الحوايج اللي تيهمونا بزاف هو التايتل، الاكسيربت هو بحال قلتي اون بتيت ديسكريبسيون ولا ان اكستري من البادي. دونك البادي اوسي سي ان شون اللي فيه ان كونتوني كومبلكس فيه دي تاغ HTML. دونك هاد لي تاغ HTML خاصنا نانتربريتيهم، وشاك بوست عنده ليماج ديالو في لو دوسي بوست. تعرفوا بان لا بارتي اكسيسيبل في لارافيل هي لو دوسي بوبليك. دونك وسط بوبليك كاين عندنا ان دوسي سميتو ستوريج، ووسط ستوريج ديجا عندي بوستس. دونك هنا فين كاينين عندي لي زيماج هما هادو. دونك هادشي كله دابا عرفناه مزيان. اول حاجه كما قلنا هو اننا نجينيريو ان كونترولر. دونك غادي ندير كنترول او via la commande php artisan make de point controller. Le nom du contrôleur غادي نسميه site controller، وخاصني ريسبكتي الباسكال كيس. او ميم طون بغيت نجينيري لو موديل. قلنا لو موديل اللي بغيت نجينيري هو بوست. البوست خاص يكون افيك لا بروميير لتر ماجيسكول اي لو مو او لا لو نون ديال الفيشي ولا لا كلاس خاصها تكون سانغولي. باغ كونطخ لا باز دو دوني تتكون او لا تابل في لا باز دو دوني تتكون مينيسكول بلوريال. دونك هادو سو سون دي كونفونسيون ديال لارافيل. غادي نكليكي على اونتري ونجينيري ان شاء الله هاد لي دو فيشي. وي غنقول ليه effectivement بغيت نجينيري حتى لو موديل، ها هو جينيرالي لو موديل اي اوسي لو كونترولور. بالنسبه لو كونترولور الوغ غادي نسد هاد التيرمينال انتيغري. بالنسبه لو كونترولور تيكون وسط لو دوسي اب، لو دوسي http controllers، وها هو لو كونترولور ديالنا سايت كونترولور. مزيان. بالنسبه للموديل تيكون عندي ديريكتومون في لو دوسي اب. لو موديل اللي عندي هو اليوزر و بوست. اللي تيهمني دابا دابا جينيريت هو البوست دوت بي اتش بي. تري بيان. يلا هاجيو دابا نرجعوا للسايت كونترولر. فيه دي ميثود، سيت اون كلاس اللي فيها دي ميثود. انا غنحيد هاد لي ميثود كاملين، غادي نخلي غير لا ميثود اندكس. مزيان. شنو بغيت ندير انا بهاد لا ميثود اندكس؟ هاد لا ميثود اندكس بغيت اون فوا ندير لوكال هوست 2.8000 يبان ليا لا فيو اندكس اللي كاين عندي وسط دوسي بلوغ اللي كنا ديجا كرينا في لا فيديو بروبابلمون لا فيديو 2. دونك غادي نرجع لو سيستيم فيوز اللي عندي وسط ريسورسز. ها هو فيوز وكاين ديجا عندنا ان دوسي سميتو بلوغ. لا فيو اللي بغيت نافيشي هي الاندكس دوت بليد دوت بي اتش بي. هذا هو لو كونتوني ديالها. دونك هادشي اللي بغيت نافيشي جوسكا مانون. ولكن الا رجعت لو سيستيم دو روتاج تلقاو بان لا راسين تاكزيكوتي واحد لا فيو. انا بغيت نيكزيكوتي الاندكس، وهاد الاندكس هي اللي تيكزيكوتي هاد لا فيو اللي كاينه هنايا. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نحيد هاد لا ميثود انونيم وغناسوسي هاد لا روت لو كونترولور سايت كونترولور. بلو بريسيزامون بغيت نيكزيكوتي لا ميثود اندكس. يعني اي واحد غادي يجي دابا يدير لو نون دو دومين سلاش ستادير لا راسين غتيكلونشا لا ميثود اندكس اللي كاينه عندي في السايت كونترولور. مزيان. دونك نرجعو للسايت كونترولور وغادي نديرو اون بتيت موديفيكاسيون نيفو ديال هاد لا ميثود. هاد لا ميثود حنا بغينا نافيشو بها لا فيو اندكس. دونك غادي ندير ريتيرن نفس الكود اللي كنديرو في لا فونكسيون انونيم ديال لا روت. ريتيرن فيو، وهنايا غادي ندير لو نون ديال لو دوسيي اللي فيه لي فيو ديالنا.
Alors la vue سميتها index. دابا غادي نمشي للنافيغاتور ونشوفو الريزولت. هادي هي لاباج اللي كانت ديجا عندنا. غادي ندير ريفريش ولا غاسي نورمالمون دابا بلاتي بوينتي على الاندكس ديال السايت كنترولور دونك ما عطانيش حتى شي ايرور. دونك لو ميم ريزولتا. مزيان. ولينا حنا الغرض ديالنا شنو هو؟ هاد لاباج هوم ولا لاباج اندكس بغيت ندير فيها هنايا سلايدز. دونك خليو دابا سلايد ابار ونحاولوا نافيشيو لو 6 ديرني بوست عندي في لو سيت ديالي. اوكي. دونك هنا خاصني نجيب لي دوني من لا باز دو دوني، وبالتالي شنو منين غادي نقرا هاد لي دوني؟ نقراهم من لا تابل بوستس. شكون اللي غيقراهم ليا؟ يقراهم ليا لو موديل بوست اللي عاد دابا جينيريت، وها هو لاحظوا معايا هو انتيغرا اوتوماتيكمون عيط جينيريتو مع لو كونترولور. الا كنتو جينيريتو لو كونترولور بوحدو وما جينيريتوش معاه لو موديل، حاولوا جينيريو بوحدو دابا، وغادي تجيو ديروا هنايا يوز اب افيك ا ماجيسكول اونتي سلاش بوست. دونك غادي نحاول نستعمل هاد لو موديل هذا باش نريكوبيري كاع لي زانفورماسيون عندي من لا باز. ها هو بوست في واحد لا ميثود ستاتيك سميتها all. هاد لا ميثود سي ليكيفالون ديال سيليكت all اس كيو ال. دابا بهاد لا ميثود تيمكن لينا نريكوبيريو كاع لي اللي عندي في لا تابل بوست، وغادي نستوكيهم في اون فاريابل نسميها بوستس. ابخي بغيت نانجيكتي هاد لي بوستس في لا فيو اندكس. دوزيام ارغيومون ديال الفيو غادي ندير ان تابلو، وهاد لو تابلو غادي يكون ان تابلو اسوسياتيف. غادي نسميه هنايا الكي ماي بوستس، وغادي ناسوسيها مع ياش؟ مع لا فاريابل اللي فيها لي دوني اللي هي دولار بوستس. اجوغ اش غادي ندير دابا؟ بغيت هاد لي دوني اللي ستوكيت اولا اللي انجيكتيت في لا فيو اندكس نافيشيهم في لا فيو. الوغ هاد لا فاريابل هي اللي غادي اكسبلواتي في لا فيو، وهادي اللي فيها لي دوني ريكوبيري فيا لو موديل. دونك غادي نرجع لاندكس دوت بليد، غادي نحيد هادشي اللي كاين هنايا هاد لو غيم، وهنايا غادي نحاول ندير اون نوتر لين رو. دونك دوت رو، وسط هاد الرو غادي ندير كول، والكول اللي غادي ندير ديالاش يلاه بغيت نافيشي انا لي كارد، بغيت نافيشي في شاك لين 3 كارد. دونك غادي ندير هنايا 4 فوا 3 صافي 12، وهي بالتالي غادي نكون ريسبكتيت انايا البوستراب. الوغ وسط هاد الكول ام دي 4 غادي نجينيري الكارد. غادي نستعمل اون اكستنسيون عندي في الفيجوال كود ستوديو اللي غندير بي 4 يعني بوستراب 4 تيري دو 6، وغندير هنايا كارد. اوتوماتيكمون غادي ناخد ديفولت وغادي يجينيري ليا لو كود ديال الكارد. الوغ اللي ما عندوش هاد ليكستنسيون يمشي انستاليها، غادي تمشيو ليكستنشن وغادي تجيو هنايا وغادي ديروا بوتستراب 4. ها هي بوستراب 4 افيك فونت اوسم 4. هادي انا ديجا عندي انستالي، غادي تكون عندكم هنايا انستال، غادي تانستاليوها ونكليكيو على ريشارجي او لا رولود على حسب اللونك اللي عندكم في الفيجوال كود ستوديو. تري بيان. دونك غادي نرجع لو كود ديالي، نصغر هادشي باش ميبقاش شاد ليا ليسباس. عندي الاس ار سي فهاد الكارد، وهنايا غادي نافيشي ليماج. دونك غادي ندير لو لين فيغ ليماج، لانتربولاسيون دبل براكيتس، وسط غادي ندير اسيت. هاد لا ميثود اسيت تبونتي ديريكتومون على لو دوسي بوبليك. وسط دوسي بوبليك شفنا كاين ان دوسي سميتو ستوريج، غندير ستوريج، وهنايا غندير سلاش، هي ابخي سلاش غادي ندير لا كونكاتيناسيون مع ياش؟ مع اللي باقي ما درناش. دونك نسيت راسي، دونك انا باقي ما درتش البوكل. نديرو فور اتش ات فور اتش ديال البليد. ها هي. دونك غنحيدو هاد ات اللي كاينه هنا، وغادي ناخد هاد لو كود وغادي نانجيكتيه وسط الفور اتش، لان خاصني نبوكلي على لا ديفيزيون ديال 4 باش كل لين تكون فيها 4 اولا 3 ديال لي كارد، لان كل كارد عندها 4. دونك 3 فوا 4 هي 12. الوغ مزيان. هنا ندير ريكورد لا فاريابل اللي تنانجيكتي في لا فيو سميتها ماي بوست، وتنكتبها بالكامل كيس، وغادي نافيكتي شاك لين في لا بوكل في اون فاريابل نسميها بوست. هاد لا فاريابل بوست هي فيها ان اتريبيو سميتو ايميج. دونك غادي ندير دولار بوست تيري دو 6 فلاش ايميج، وغادي ناخد هاد ليكريتور باش ما نعاود نكتب لا ميم شوز. الوغ بالنسبه للتايتل غادي نافيشي هنا لو تايتل، ها هو. دونك غنبدل الايماج بلو شون اللي كاين عندي في لا باز دو دوني تايتل.
وهنايا في لو تكست غادي سوا انجيكتي البادي او الاكسبت. اكسبت كنا تيكون هو سو فورم دان اكستري. مزيان، هاد الاكسبت هذا كل بوست غادي يكون عنده واحد لو نومبر دو كاركتير ديالو، وبالتالي غادي يبانو لينا لي بوست سو ديفير. دونك من الأحسن نسبيسيفيو واحد لو نومبر دو كاركتير pour chaque extrait. Donc le même nombre de caractères pour les extraits. Alors il suffit نستعمل واحد helper كاين عندنا في لارافيل سميتو str-2 ولا underscore limit. Le premier argument تندير فيه le contenu. Deuxième argument تنديرو فيه le nombre de caractères اللي بغيتو بقى يبان. دونك غادي ندير انا 100 كاركتير. اوكي، نتمنى ما يكون عندنا حتى شي ايرور. Alors غادي نمشي دابا نرجع النافيغاتور وغادي ندير ريفريش نشوفو الريزولت. فوالا دونك هاهما تيبانو ليا كاع لي بوست اللي عندي في لا باز دو دوني، تيبانو ليا لي 4. وكما قلت لكم شاك كارد اولا شاك لين غيكون فيها 3 كارد. علاش؟ لان كل وحده عطيتها 4 ديال لي كولون. وهنايا تنعرفو بالبوستراب تيريسبكتي 12، دونك 4 فوا 3 صافي 12. وبالتالي اون فوا غادي تكون شي كونتوني غادي انجيكتيه في لا لين سويفونت. لاحظوا هنا خاصنا شويه د المارجين. غادي نمشي نابليكي شويه د المارجين على سوا الكارد سوا على الكول. غادي نابليكي على الكول مارجين توب اولا المارجين ايكغيك اللي بغيتو تيري 3 اولا غير 2 ام. نمشيو نديرو الريفرش دابا ديال لا باج وغنلقاو داكشي تيبان مزيان. المارجين ها هو تابليكا تري بيان. اوكي، دونك الا زدنا دوطخ كونتوني غنحاول نزيد واحد مثلا واحد 8 ديال لي بوست ونرجع لكم. اذا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا اجوتيو لي بوست. غادي ندخلوا للباك اند /admin لوغين باسورد ديالنا هما كما تشوفوا هنا. يعني دابا 4 بوست. غادي نمشي نزيد ان نوفو بوست. غنمشي لبوست ها هي وغادي نكليكي على نوفو بوست add a new post. غادي ندخلو هاد لي زانفورماسيون منهم تايتل مثلا. ندير هنايا تايتل number 1. دونك هنا نقدو انجيكتيو دي دوني هكذا في جي. نقدو نديرو مثلا هنايا اون فيديو كاين عندها في يوتيوب وهنا تيتكونيكتا مع يوتيوب دون فاسون اوتوماتيك. لا بي ديجا تي انتربريتيها. دونك هنا لا ريشيرش تقدروا ديروا لا ريشيرش اللي بغيتو مثلا محمد ابراهيم وعطيكم كاع لي فيديو ديال محمد ابراهيم هنايا ان سو كليك. يمكن لكم تانتيغريوهم هنايا في ريتش تكست بوكس. انسير فوالا. يمكن لكم هنا ديروا بوكو دو شوز او حتى الا بغيتو تشوفوا تكتبوا ان كود في جي او لا HTML تقدروا تجيبوا تحطوه هنايا. دونك هنايا اليو ار ال تيجينير اوتوماتيكمون على حساب لو تايتل. يمكن لكم تبدلوا الا بغيتو. هنا لو ستاتيو ديال لو بوست غادي نديرو بوبليي كاتيجوري تنرجعو نشوفو هادشي ابخي. اوكي الوغ بالنسبه ليماج اللي غادي تكون اسوسي لهاد لو بوست غادي ناخد دابا شي ايماج بارمي لي زيماج اللي كاينين. ناخدو مثلا هاد ليماج دوبل كليك. هنا ميتا ديسكريبشن نديرو بيان سور ميتا ديسكريبشن باش نحترمو السيو. الوغ دابا حنايا غير تنتعلمو. دونك هادو ان شاء الله ملي تكونوا تساوبوا دي سيت ويب بروفيسيونيل ما تنساوش انكم تعمروها. الاكسبت ها هو نحط فيها الكونتوني ها هو. اي ابخي غادي نكليكي على كرييت نيو بوست. دونك غادي نحاول نكرييو لي زوطخ ونرجع لكم. اوكي دونك حنا زدنا دابا تقريبا 3 ديال لي بوست و4 اللي كانوا هي 7. الا رجعت الفونت اند ديالنا الوغ لو كابوست 8000 كليكون سور اونطري غيطلعوا ليا كاع لي بوست اللي عندي في لا باز دو دوني هما هادوك ب7 بهم. اوكي الوغ انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نافيشي غير لي 3 ديرنيي بوست. الوغ لي 3 ديرنيي بوست اولا لي 6 ديرنيي بوست سيتي. دونك فهاد لوكا هذا يعني خاصني 6 وخاصني نتبازا على لا دات دو كرياسيون. دونك هنايا تلاحظوا معايا كاين عندي created art وعندنا updated art. اين فوا تيتكريا عندي اون لين في لي تابل اللي كاينين عندي في لارافيل اولا فيا لارافيل تيعمل اوتوماتيكمون created art و updated art. وين فوا تنديرو اون موديفيكاسيون نيفو ديال ديك لا لين تيتموديفيا updated art. دونك سوا ابليكي سوا نتبازا على created art و updated art. غادي نتبازا على created art.
اشنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو دابا للسايت كونترولر، و على بلاصه انني نجيب كلشي ما غنجيبش كلشي، غادي نقول ليه هنايا اوردر باي. لو شون اللي غادي نتبازا عليه قلنا هو created at و descendant، يعني من الكبير للصغير، يعني اخر لي بوست. الوغ descendant هي، وهنايا غادي ندير اون ميثود على هيدبر كاينه عندنا في لي كوليكسيون سميتها take، يعني بغيت ناخذ انا غير بها. الوغ غندير take بغينا قلنا 6. الوغ ندير هنايا 6 هاهي. يلا دابا اجي نشوفو result take، يعني بحال تنقولو select récupérer. فوالا دابا ولا تيجيب ليا غير 6 الاخرين ها هما لي 6 ديرني بوست عندي في لو سيستيم وفي لو سيت ديالي. مزيان تري بيان. دابا غادي نحاول انتيغري هنايا واحد سلايدرز. الوغ غادي نمشيو لكيت بوستراب و سيت اوفيسيال كيت بوستراب getting started. غنكليك على documentation وغنلقى في الكومبوننت غادي نلقى كاروسيل. هاهي غنكليك على كاروسيل وغنهبطو شي شويه لتحت. هاهي مثلا ناخدو هادي، ناخد هاد الكود اللي كاين هنا كابي وغادي نانتيغريه هنايا عندي في html.py. الوغ اش غادي ندير؟ غادي اسيدي نجي انجيكتي هنايا لو كود. الوغ نديرو هنايا في الرو الاول. الوغ هنا كاينين لي ديفيزيون، انا غادي نبوكلي على هادشي، دونك غنخلي غير ديفيزيون وحده ونحيد هاد لي دو ديفيزيون. وهاد لا ديفيزيون شنو فيها؟ فيها ديفيزيون وسط ديفيزيون وحده اخرى اللي فيها ليماج. دونك ليماج انا ملي غادي نجيبها غادي نحاول افيشي فيها نفس الكونتوني اللي كاين دابا عندي. غادي نستعمل لانتربولاسيون اسيت، وهنا غادي ندير ستوريج سلاش ونكونكاتيني مع الوغ غادي نحاول نبوكلي. الوغ باش نبوكلي غادي ندير هنايا for each، غنبوكلي على هاد لا ديفيزيون for each ديال البليد هي كليكون سور اونطري وغادي نانجيكتي وسطها هاد لا ديفيزيون هادي. تبعو معايا مزيان، هنايا غيطرالو لي دي بروبليم خاصكم تعرفو كيفاش تحلهم. تبعو معايا. اول حاجه دابا غادي نحط هنايا غادي نبدل ماي اولا الريكورد باش ماي بوستس. اصبر غتسنى، انا غادي نوريك اش غادي ندير. على ماي بوست وغادي ندير هنايا بوست اي ابخي عندي ليماج. دونك ليماج بغيت نافيشيها، دونك غنحيد هادشي اللي مكتوب هنا وغادي ندير لانتربولاسيون في الاس ار سي ونستعمل لا ميثود asset. وسط asset غادي نستعمل storage هاهي سلاش كونكاتيناسيون معاياش مع لا فاريابل بوست هي تيري دو 6 لاش ايميج. مزيان. ما عمركم تنساو الالت اللي ما عمرو هنايا ما بغيتش نديرها غير باش تردوا ليها نتوما البال، غادي نحاول نديرها هنايا. الوغ التايتل نحطو ديما التايتل في الالت. الوغ اذا ما درتوهاش تيبيناليزيكم جوجل موتور دو ريشيرش، حيت بعض المرات ملي تكون عندنا لو شارجمون د لاباج ثقيله خاص او موان تافيشا تما بلاصه ليماج شي حاجه. دونك الشيء علاش تيكون عندي هاد الالتيرناتيف الت ديال الالتيرناتيف. دونك غادي ندير افيشي او موان بعدا الا ما بانش ليا ليماج يبان ليا التايتل. ما عمركم تنساو الالت هادي من جهه. الوغ لاحظوا معايا بان هاد السلايد هادي خاص ضروري يكون فيها في البروميي لا بروميير ديفيزيون يكون فيها واحد لا كلاس مثال اكتيف. فهاد لوكال اللي عندنا هنا ديما غادي تكون عندي اكتيف. اوكي دونك نشوفوا بعدا اش غادي يوقع. نافيشيو هادشي هذا. الا جينا الدوكيومونطاسيون ديال هاد الكاروسيل تيقول لنا خاصنا انيسياليزيوها باش جي كويري. خاصنا انيسياليزيها بهذا الشكل هذا. ديجا عندي لا كلاس كاروسيل على لا ديفيزيون الاولى، نجي نتاكدوا ها هي لا ديفيزيون ها هي فيها لا كلاس كاروسيل.
ديجا الا عقلتو كنا درنا في الماستر بيج واحد لا سيكسيون ولا واحد اليل سميتها جافا سكريبت، هي اللي غادي نيتيليزي. دونك غنامبليمونتي هاد لا سيكسيون في الاندكس. احتاجيتها دابا لان غادي نزيد ان سكريبت لارافيل باردون جيكوري، ان سكريبت جافا سكريبت. دونك غادي نجي مثلا تحت هاد لا سيكسيون نديرو لا نوفيل سيكسيون اللي هي جافا سكريبت سيكشن جافا سكريبت. اوكي نسميتو لا سيكسيون اند سيكشن. اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير ان سكريبت، وهاد لو سكريبت هذا غادي نكتب ان كود. الوغ لو كود غادي نستعمل document دوت ready، يعني في اللود ديال هاد لاباج بغيتو يتيكزيكوتا او يتانيسياليزا الكاروسيل. اوكي الوغ نمشيو دابا نشوفو واش داكشي فونكسيون او لا. نرجعو لاباج اندكس ديالنا، ها هي ريفريش. الوغ نشوفو واش خدام عندنا الكاروسيل او لا ما خدامش. لاحظوا معايا الكاروسيل ها هي. الوغ لو بروبليم ديالهم ان تيبان لي كاع لي زيماج بهذا الشكل هذا. اشنو بغيت انايا؟ بغيت يبان لي لي زيماج وحده مور وحده زي الديفيلا، وداكشي علاش قلت لكم انايا خاص هاد لا كلاس اكتيف تبان غير في لا ديفيزيون الاولى. بالتالي هنايا غادي نستعمل اون ميثود او لا اون فاريابل كاينه عندنا في لا بوكل فور ايتش لارافيل اللي هي سميتها لوب. غادي ندير هنايا دولار لوب، وفيها انا بغيت شنو ندير؟ بغيت ابليكي هاد لا كلاس اكتيف على لا بروميير ديفيزيون، يعني لا بروميير انغيسترومون. دونك هاد لوب فيها واحد لاتريبيو سميتو تفكر سميتو سيدي فيرست. هاد فيرست تترجمني ان بويليان. دون لو كا اذا كانت عندي فيكتيفمون هاد لا بروميير انغيسترومون تتكون هاد فيرست ترو، وبالتالي غادي نستعمل هنايا ديريكتيف اف. ديريكتيف اف ها هو إلا كنا في لا بروميير لين يابليكي الاكتيف. دونك غادي نسد هنايا اند اف. يلا دابا جينا نفيريفيو هادشي هذا اللي درنا. ريفريش لاحظوا معايا هاهي دابا السلايد ديالي خدامه مزيان. تقدروا تزيدوا تقادوها شي شويه بالسي اس اس. اوكي هاهي تديفيلا اوتوماتيك، مي اون فوا ندوز لا سوري فوقها ما تبقاش ديفيلا. وهنايا كاين عندي باش نقدر نديفيلي رايت ليفت. اوكي ومن الاحسن كنا نخرجوها من الكونتينر. اوكي كنا نخرجوها من الكونتينر وغادي تبان شاده الويت والتونتي. دونك بيان سور ممكن لكم نتوما تبدعوا الطريقه اللي بغيتو. ممكن لكم بيان سور تزيدوا هنا دوطر تيتر، هنا ديروا ليتس بوست، ديروا اللي بغيتو. ليكم بيان سور لو شوا، خاصكم تفهموا مزيان الميكانيزم. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا اللي وصلنا ليه. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نخدموا على لا باج بلوغ، ولا كنتو بغيتو نزيد اميليوري هاد لا باج هادي قولوها ليا وناميليوريوها اونصومبل. كان معكم محمد ابراهيم، والسلام عليكم. ما تنساوش ديروا لنا لايك باش تدعمونا وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. ولا كنتو اول مره تشوفوا لا فيديو اش غديروا؟ فوالا غادي تابوناو ان شاء الله في لاشين. يلا السلام عليكم.